يلا يا كابوس خوات براكالة طزل على المايك، والله لا احرق نسوان طزل بحيش اخواني، والله لانيك اختك يا اخي القحبة. براكالة طزل بي، ولا كابوس نسوانك صعد لك على المايك وغير ربك ما ينزلوا. مايك مايك وعلى المايك الخرب وديع المنبجي قائد فرقة ابطال 941، والمترجبلكم على البيك بعد روحي سيادة الزعيم ابو جود المنبجي شبل من اشبال 941. ولك بركان اتصل بي، ولك لانيك اختك لين، لانيك اختك ياسمين، وارجع انيك اختك صابرين، ولك لانيك اختك عروف، لانيك اختك وخليها تقرا الحروف، ولك لانيك اختك يا اخي القعبه وانت تشوف بالقعبه بالقواده راح اربط ابوك بالحبل، انا ابوك على الجبل، تحب النيش عادية الدبل، اخو القعبة قواد، والله لا نحرم نسوانك يا اخو القعبة، لا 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 يا اختك يا اخو القعبة بزبوك بزبة تمساح، لا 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 يا اختك يا اخو القعبة وطابع على كس اختك حتى المسباح، لا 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 يا اختك يا اخو القحبة ودافع بكس اختك زبه وزبه صياح، لا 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 يا اختك ومشعل بكس النار، لا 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 يا اختك انا عمار، لا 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 يا اختك انا كرار، لا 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 يا اختك ودافع بكس اختك زبه الحرارة، لا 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 يا اختك انا وقناصة، لا خلى غيري يهبط على نساك مثل الرصاصة، ولا زب فخر نسوانك يا اخو القحبة، ابركات طزل بي، ولك لريك عرضك لعيون اخواني يا اخو القواد يا اخو الكود.